انتوا مش راضيين تستوعبهم، انا هشرح لكم حاجه. القلم ده لوحده كده وهو واقف كده اهو، اي شويه هوا هيجوا هيوقعوه اهو، صح؟ تمام. طيب لو القلم ده معاه الكوبايه دي ومعاه البتاعه دي وكله مع بعضه كده، حد يقدر يطيره؟ لا. طيب مين القلم ده بقى؟ عبد الفتاح السيسي لما هيقف لوحده وانتوا كلكم هتنتخبوه، ماشي، وكلنا هنقف معاه، ماشي. طب وبعد كده، بعد ما يبتدي يشتغل بقى يمارس بقى دوره،